السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم يا متابعي الكرام، نتمنى أنكم تكونوا بخير وبصحة جيدة يا أصدقاء. ما الذي يحدث؟ ما الذي قام بإطفاء النور؟ نعم صديقي، لدي لك فكرة. كيف تقوم بصنع لك مصباح للطوارئ؟ فهو مكون بقطع بسيطة جدا. ما عليك أن تشاهد هذا الفيديو من الأول حتى الآخر. إذا كنت جديدا معنا في القناة لا تنسى الاشتراك معنا في القناة، ولا تنسى تفعيل خدمة الجرس حتى لكي توصل كل ما هو جديد وحصري في قناتنا، ولا تنسى دعمي باللايك. المهم يا أصدقائي، خلينا مع هذا الفيديو حتى لا نطيل عليكم الشرح.